الكركم هو نبات يستخرج من جذوره مسحوق الكركمين الذي يستخدم منذ آلاف السنين في الطب الشعبي الهندي والصيني. يتميز الكركم بفوائد صحية عديدة، ومن أبرزها مضاد للالتهابات. يحتوي الكركم على مركب يسمى الكركمين، والذي يعتبر مضاداً فعالاً للالتهابات، مما يساعد في تخفيف الألم والتورم. تحسين صحة القلب. يشير البعض إلى أن تناول الكركم يمكن أن يساعد في تقليل مخاطر الأمراض القلبية وتحسين صحة القلب بفضل قدرته على خفض مستويات الكوليسترول الضارة وتحسين وظائف الأوعية الدموية. دعم الجهاز المناعي. يعتقد أن الكركم يمكن أن يعزز جهاز المناعة ويساعد في محاربة الالتهابات والأمراض الفيروسية.